قبل حبك لم أكن مشهورا، وكتبت شعرا لم ينل جمهورا، أحببت قبلك كي أكون مخضرما ويكون قلبي ناضجا وخبيرا. لو كنت أول جولة لخسرتها قد كان باعي في الغرام قصيرا. من حسن حظك أن أحبك راشدا أشغلت قبل فؤادي التفكيرا. لذا أحبك لا لأشبع رغبتي وأكون فيك متيما مسحورا. الحب تجسيد لشأو وجودنا، سر تنال الروح منه حبورا، ورع به يرقى الفؤاد لطهره، يضفي على وجه المحب سرورا. ولقد أتيتك بالقصائد حجة لتكون في شرع الهوى دستورا، فلتقرأي شعري وردي مثله، بالشعر نثمل لا نريد خمورا.